سلام لزاز لزاز على قلبي، توحشتكم. نتمنى تكونوا بألف خير. كملوا مع بعضنا الفيديوهات تاع سلسلة تحضيرات رمضان. جيتكم اليوم بهذو الحوايج اللي نخدموا بهم قطوات وتحليات في رمضان، ونديروا بهم مقبلات. هذو الحوايج اللي ماشي ضروريين بزاف، بصح كل ست بيت كيما يقولوا تحب يكونوا عندها هاد الحوايج. جبت لكم الاسعار ثانيك وحوايج نقول لكم الحاجة المليحه من الحاجة اللي مش مليحة. نبدا لكم الساعة بالفرماج هذا ذوق الشيدر. شوفوا هذا ذوق الشيدر، هذا يا اختي هذا يذوب في الاخر في البيتزا وفي les gratins راه يذوب، وذوق تاعو رائع يجي مالح ذوق الشيدر. هذه boule كي من هكا دير 40,000 اختي. كي من هكذا تقدري تقسميه على شحال من morceau وتخدمي به ب40,000 فقط. وكاين نابولي ثاني، مولفا نشري ثاني نابولي، يجي لونه ازرق، هو ثاني رائع ويذوب على الكيف، mais ما يجيش مالح، هو يجي شوية صامت. هذا اللي يحب ذوق شوية مالح تشري هذا ذوق الشيدر، راهو رائع اختي ومش غالي كيفو كي نابولي، ماشي غاليين بزاف. نروحو عند الفرماج ال deuxième اللي اكتشفته مؤخرا، بالرغم انه قالت لي اختي باللي كان من قبل خلاص كان في باتنا انايا في جيجل، هذا وين لحقني même اخرين في الصيف قالوا لي باللي كاين عندهم هذا. هذا فرماج وليد، اهو وليد fondu رائع بزاف، فيه واحد البنه خيالية ما عندي ما نقول لكم. شفتوا هذوك البايت تاع العسكر اللي موالفين ياكلوهم، الفرماج تاع العسكر تقريبا يشبه له. المرة اللي فاتت لقيت وحده بارطاجات في الفيسبوك منشور قالت لك باللي وحده توحمت على البايت هذوك تاع الفرماج تاع العسكر، شكون اللي دبرهم لها، تحوس كاش واحد ولا وحده تلحق لها هذيك الباطل هذيك اللي توحمت. انا ما جاوبتها قلت لها شوفي الا كان لقيتي هذا وليد راهو بلاك يبرد لها قلبها، ينحي لها السخفه. فهمتوا؟ انا صدقوني اكتشفته مؤخرا، عجبني بزاف بزاف وما نبدلوش. مليح في الكراتان، مليح في البوراك، درت به بوراك صدقوني واحد البنه خيالية في البوراك من الداخل، رائع رائع بزاف بزاف خياتي. même ال prix تاعو ماشي غالي كيما هذا هكذا، هذيك الكبيرة دير 54,000، وكاينه وحده هكا تجي صغيرة ب20,000. اللي بغات تذوق واذا عجبها تشريها. جبن وليد طري ولذيذ. هكا انا نروحو ثاني اخواتي للمارغرينات. شوفوا انا في رمضان نحب ندير الكوكا، نحب ندير الاخر واسمو هكا، نستعمل هذو حوايج بهذه بزبدة التوريق. انا دركا نبدا نخدم عجينة مورقة اخواتي، شريتها باش نخدم بها العجينة المورقة. صافي نخدمها ونخبيها في ال congélateur، وكي يلحق رمضان نخدم بها واش نحب اخواتي، بلا تعب بلا حاجة. والوصفة تاع العجينة المورقة راهي في قناتي، والوصفة تاع الاخر بيتزا couvert ولا الكوكا كل واحد كيف يسميها هي ثاني في قناتي. من بعد نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف اللي حابة تدخل وتشوف، وصدقوني تجي رائعة بزاف بزاف ومورقه نتاع الصح وبطريقة سهلة، ومن الافضل تخدميها دركا قبل رمضان، لانه كي يلحق رمضان العبد يولي فشلان وغلبان، surtout هي لازم تطبقيها تطويها باه تجيك مورقه. يعني نقول لك لازم تطبقيها باه تجيك مورقه وتتنفخ لك. شريت زوج اخواتي، هي شتو كل هذه فيها 500 normalement، سنة 500. شوفوا كل 500 تدي لك كيلو نتاع فرينه، فهمتوني؟ كيلو فرينه يدي 500 نتاع المارغرين تاع التوراق. ونفوتو هنا المارغرين للطلي، هذا يحبوا ياكلوها اولادك، ولا كاش ما ديري بها كاش كاطو ولا كاش براج ولا كاش مقروض ولا لما لا. شوفوا كيما السمن راهو غالي بزاف، كيما تعرفوا السمن ولا غير غالي، راهو غالي بزاف. صافي اللي قد روحها تشري غير الاخر مارغرين كيما هذه راهي دير 15,000 فقط، لقيتها في ال supérette ب15,000، علبة كبيرة كيما راكم تشوفوا تاع 500 راهي ب15,000. كاين des occasions يعني اللي يحوس هكا ولا غير كاين. هذا ثاني الغرس معجون التمر، هذا لقيته ب10,000. يعني ما نكذبش عليكم، شريت المرة اللي فاتت واحد ب20,000 كي من هكذا، والغير لقيته معمر علف، هذاك العلف مرحي، قلت يا مالا ندوروها نتاع 10,000، هو كيف كيف كي هذاك كي هذاك، مالا علاه نشري الغالي خي كامل كيف كيف، تنقي تنقي لازم تنقي. هذا الغرس ثاني مليح توجديه اختي قبل رمضان هكذا، en cas تحبي ديري المقروض ولا تلقايه كيما الحسنة اختي، تقدري تعجنيه وتداويه، شوفي تنقية وتعجنيه وتداويه وتخبيه في رمضان ان شاء الله تجي تخدمي المقروض تاعك ولا اي حاجة ديري فيها هذا الغرس تلقايها واجدة بلا ما تعبي روحك. و même كي تشريه دركا خير على تزيدي على روحك مصاريف مع رمضان. وشريت ثاني هذا السكر glacé، نحتاجو كاش ما نخدم به هذيك la pâte brisée تاع ال fond de tarte، نحتاجو ها كاش ما نخدم به حاجة هكا حلوة في رمضان، كما يقولوا للسهره ولا ها هو تحتاجيه اختي. راني نمد لكم افكار باش تشريوها، تهزوها وديروها حتى نتوما. نكملكم. وشريت هذا ها هو الاخر كيف يقولوا له، هاكم عرفتوه تنتفكروا. شوفوا هنا ثاني شريت العجينة المورقة la pâte feuilletée، ورقة الفيلو، هذه دير 25,000، حطوها في ال congélateur كي تحبوا ديروا في رمضان بقلاوة للسهرة تاعكم ولا توجدوها للعيد تلقاوها ثاني كي الحسنة، وجدوها. même هذه مليحة ما تعبش، surtout اللي ما عندهمش الآلة هذيك تاع التوريق باش تخرج لك العجينة رقيقه، صافي راح تعبي بزاف وانتيا تحلي فيها. وفي رمضان على بالكم بلي الجهد تاعنا ينقص ونفشلو ونغلبو هذه، وتخدمي بها الاخر البقلاوه تاعك تجيك سهلة في وقفه وانتيا خدمتيها. وراهي كاينه الوصفة تاع البقلاوه بهذا الورق الفيلو في قناتي، نخلي لكم في رابط الوصف. نتمنى راكم هزيتوا شوية افكار عليا واش توجدوا واش ما توجدوش واش تخبيو، فهمتوا؟ وهذا الاخر ثاني كاوكاو شريته راني حاطته في المجمد، يدير 50,000، لقيته ب50، هو ثاني باش نخدم به البقلاوه لكتب ربي ان شاء الله. شوفوا هكا تديو افكار باش تعرفوا واش تشريو اخواتي الكريمات. هذا ورق الديول، ورق البوراك، هذا تاع العائلة راهو رائع بزاف بزاف، ما يشربش اخواتي الزيت. هذا راهو ما يشربش الزيت، هو صح زايد شوية في السومه، ماشي كيما الاخرين خطفه مريم ولا شوية تلقاهم ناقصين، قادر تلقاي 23، بصح كيما هذا راهو يدير 10,000 ولا 15,000، بصح ما يشربلكش خلاص خلاص الزيت. واللي تعرف تخدم الديول الله يبارك ويزيد عليها، اتهنت بزاف بزاف، لانه ما كانش كيما ورق الديول اللي يخدموهم في الدار، رائعين بزاف بزاف بزاف، ويجيو مقرمشين وما يشربوش الزيت نهائيا. انا ساعة ساعة في رمضان كي نفوتوا نلقى هذوك اللي يبيعوا الاولاد هذوك نشري عليهم وانا فرحانة فرحانة بزاف. هذا ثاني تقدروا تشريو وتخبيو في المجمد تاعكم على رمضان، تلقاوهم كيما الحسنة. واش نزيدو ثاني نوصيكم، قادر واش تشددوا تنقصوا على رواحكم. شوفوا كيما هكا ورق الطهي، هذا انايا كانوا عندي جبت باش نوري لكم برك ورق الطهي، وهذا ورق الالومنيوم، وهذا ورق papier film كيما يقولوا سيلوفان ولا. هذو اخواتي، هذا البلاستيك الغذائي. هذو ثاني حاولي تنقصيهم عليك قبل رمضان، لانه في رمضان راح تحتاجيهم كاش ما تفرشي الكاش اكله ولا كاش مهم حاجة معجنات ولا كاش ما تغطي به كاش كراطه ولا كاش ما ديري دجاجه محمرة ولا تغطي بها. وهذا ثاني كاش ما تغطي بها كاش حاجة تاعك هكا خيتي. هذو ثاني نتمنى تتفكريهم وتنقصيهم على روحك، وثاني تنقصي على روحك هذو ورق الماس، هذا ثاني باش تحطي فوق الاخر الحوايج اللي قليتيهم كيما البوراك يشرب لك الزيت. نقصي على روحك اختي على قد ما تقدري. واش نزيد لكم ثاني؟ نصبروا. تقدري تنقصي على روحك ثاني اختي هذه شوكولا اوبتيلا كاش ما تخدمي بها في العيد ولا في رمضان، les mini tartelettes ولا الاخر تحشي بها les fonds de tarte ولا تخدمي بها كاش كيكة، ولا مهم يسخفوا ولادك على كاش حاجة هكا، يسخفوا بالك على les crêpes، المهم ديكوري بها هكا كاش عفسه حلوة هكذا تحتاجيها. او اذا ما كنتي ما كيش قادرة باش ديريها في رمضان، كنتي قادرة تجيبيها وتخبيها بعد رمضان باش ديري بها كاطو، اشريها اختي، راني فكرتك بها. ربي يفكرني بالشهادة يا اخي هكا، قولوا امين. وهنايا هذا ال thon هكذا نشوفوا كيف هو اسمه هذا la marque اختي، راني لقيتها غير ب82,000 وفيها 800 غرام، وراه يجي معمر خلاص خلاص صافي. انا déjà درت فيديو وحده حليتها، انا شريت زوج، وحده حليتها واستعملناها وخدمت بها شحال من حاجة في الدار، راهو بنين بزاف نتاع الزيت ويجي معمر خلاص، تشتو معمر، ما يجيش هذاك اللي يجي فارغ تشري قوطي وكي تفتحيه تلقاه معمر زيت ولتحت ال thon تحت خلاص، لا لا هذا معمر زاكي خلاص خلاص. هاد la marque اذا لقيتوها راهي دير 82,000 غير شريوه، ديروا به حوايج و les gratins ومعجنات وحوايج بزاف بزاف. واذا لحقتي هنا ديري j'aime خيتي وبارطاجي الفيديو للاهل والاحباب، احبكم في الله.